السلام عليكم. في هذا الجهاز اول ان 1 لينوفو. المشكلة تعليق كذا بطيء. وهين ركب القطع الاس اس دي، وبعدين سوي كلون هذا الكله، سوي كلون. ها؟ لا ما ماشي هذا اتش بي ولا؟ لا ايه بس تعقيد هذا ممكن. هذا ال 150. شوف هذا الاتش دي عشان كده بطيء الجهاز. هذا الاتش دي دي وهذا الاس اس دي. شوف اس اس دي ميكسر.